غالباً أول لما تسمع اسم المشروع إكس هيجي في دماغك فيلم الحفلة الأمريكي اللي اتعرض من كذا سنة. بس هنا الموضوع مختلف تماماً، إحنا هنا قدام فيلم مصري جديد نزل في موسم عيد الأضحى 2025، بطولة كريم عبد العزيز، ومن أول دقيقة واضح إن في مغامرة أكبر من مجرد أكشن أو مطاردة. حضارة وتاريخ اندثروا لفترة طويلة وعايزين نرجعها من جديد. الفيلم من إخراج بيتر ميمي وتأليف مشترك بينه وبين أحمد حسني، واللي بيشدك من أول لحظة هو إنك مش فاهم أنت داخل على إيه. الإعلام بيظهر مشاهد من بلاد مختلفة، غواصات ومؤتمرات وأديرة ومطاردات، وفي النص عالم مصريات مصري بيقول بكل هدوء الهرم مش مقبرة. ودي لوحدها كانت كفاية تفتح الباب لأسئلة كتيرة جدا قدام الجمهور. بجانب ظهور ماجد الكدواني في أول مشاهد الفيلم بيتكلم عن خيانات وحاجات مسروقة وانتقام من الخاين، وهنا بتكون مش فاهمة هما بيتكلموا عن إيه وليه البداية دي تحديداً. في الفيلم كريم عبد العزيز بيلعب دور يوسف الجمال، عالم مصريات مش تقليدي نهائياً، مش راجل قاعد في مكتب بيفسر نقوش فرعونية، لأ، يوسف راجل بيسافر بيغوص بيحفر وبيشك في كل حاجة، دايما شايف إن في سر كبير مستخبي جوه الهرم. الشخصية دي معمولة بطريقة تخليك تتعلق بيها، مش هيعمل شيء يبهرك، بالعكس هو بني آدم بيتعب وبيشك في نفسه وبيقاوم وبيخاف، وده خلق للرحلة اللي هو فيها جزء حقيقي يأثر في الجمهور، حتى لو الفيلم فيه حاجات خيالية أو مبالغ فيها، وده هنتطرق له بعدين. من ناحية تانية الفيلم اتصور في كذا بلد، مصر وتركيا وإيطاليا والسلفادور، وفي مشاهد تحت المية وفي الصحراء وفي أديرة وفي مؤتمرات، وده خلق جو ممتع للمشاهد، خلاه يحس بتطور السينما المصرية في التصوير والإخراج، وقد إيه المسؤولين عن الفيلم قرروا يطلعوه بأفضل شكل. بيتر ميمي اختار يخلي الفيلم شكله عالمي، وفعلا استخدم تقنيات عرض زي الإي ماكس والفور دي إكس، ودي لأول مرة في فيلم عربي مصري. بس ده يوصلنا لسؤال مهم جدا، هل الصورة كانت أقوى من القصة؟ وهو للأسف أيوه، الصورة كانت أقوى بمراحل، وده ظهر في مشاهد كتيرة الحبكة فيها غير منطقية بالنسبة للمشاهد، شبهي على الأقل. يعني مثلا زي مشاهدهم لما قرروا يدخلوا وسط العصابات الأشهر والأخطر في السلفادور، ودخلوا وسطهم وخربوا الدنيا وخرجوا منها بشكل خيالي، فأكيد الإبهار البصري موجود، لكن الحبكة نفسها والمشاهد اللي المفروض تشدك دراميا ساعات كانت بتعدي بسرعة أو تبان ضعيفة جدا. ولكن في جانب كويس، وهو تمثيل كريم عبد العزيز اللي كان في دور يوسف الجمال، واللي معودنا دايما على شطارته في إتقان الدور، متمسك كالعادة وبيسند الأبطال اللي قدامه. وعلى ذكر الأبطال المساعدة، فياسمين صبري اللي مثلت دور مريم لاحظنا فيه تطور في تمثيلها نوعا ما، هو مش الأفضل ولكن في تحسن عن أدوارها الأخيرة اللي كان بيتقال عنها مش بتمثل الشخصية بإتقان. أما عن إياد نصار واللي كان في دور آسر، شايفة إنه مخدش مساحة كافية، اتحط في زون معين مخرجش منه، هو كان كويس بس مش التمثيل اللي يخلينا نصدق الشخصية بشكل كبير. وكمان الممثل الشاب أحمد غزي اللي ظهر الفترة الأخيرة في أدوار مهمة ومميزة وعلق مع الجمهور بشكل كبير، أداؤه كان كويس جدا، درس الشخصية بشكل كبير، واللي مثل دور مورو، وده كله لأن في شوية خلل في التوازن ما بين السكريبت والتصوير والإخراج، وده انعكس على الشخصيات اللي ما اضطرتش كفاية على مدار الأحداث، فظهروا بشكل أقل مما هم عليه. الفيلم ده ليس كريم في افضل حالاته. بس وانا وحشه ولا ايه؟ مرة واحدة رايحين نخطب لك. تفكر في ايه؟ ده نخطف طيار. يعني ممكن تكون اتعلمت فيزبا، لكن اهم من الفيزبا تتعلم التمثيل. ما جاش النتاج على الشاشه قوي على قدر الترقب، على قدر الانتقال والتكلفه العاليه والابهار الضخم اللي الفيلم عليها. هو عايز يقدم للمشاهد نقله نوعيه على مستوى الصوره. الى اي مدى النقله دي ممكن تقنع المشاهد ان هو يتغاضى عن ضعف السيناريو، يتغاضى عن انه شخصيات كتيره احنا مش فاهمينها قوي، هي دي مشكله. القصة بتحاول تبص للتاريخ من زاوية مختلفة، بس مش عايزة تقول إن الهرم مش مقبرة، لأ، هي بتقول إن في قوة أكبر في العالم بتتحكم في إيه اللي بيتقال وإيه اللي بيتنسي، تخليك تسأل نفسك هو مين اللي بيملك الحقيقة ومين اللي ليه الحق يحكي حكايتنا، وإحنا ليه سايبين غيرنا يفسر تاريخنا بطريقته. وفي وسط ده بنشوف إن كل بلد بيتصور فيها ليها معنى. يعني مثلا الفاتيكان بتعتبر سلطة دينية كبيرة بتتحكم في السرد، وأمريكا اللاتينية بتمثل بعد حضاري فيه تشابه معانا، وبرضه في أسرار. أما عن التمثيل تحت المية فهو بيدل على الغوص، مش بس مادي، ده نفسي كمان. هل الفيلم نجح؟ بالإيرادات فهو نجح جدا، عمل أكتر من 94 مليون جنيه، وده رقم ضخم جدا، وكان في صدارة الإيرادات الفترة اللي فاتت. ولكن الجمهور اتقسم، في ناس خرجت من السينما مبهورة بالإنتاج والتصوير والسفر والمطاردات، وفي ناس قالت شكله حلو بس القصة ضعيفة والنهاية مش مرضية. وكمان نقاد قالوا إنه فيلم تحفة بصريا بس فاضي دراميا، وفي ناقد على فيسبوك كتب إنه فيلم عامل دوشة بس من جوه فيه فراغ، وعلى تيك توك فليلى علوي قالت إنه فيلم مشوق، وإلهام شاهين قالت تجربة مختلفة. لكن في الكومنتات هتلاقي ناس كتيرة شايفة إنه كان ممكن يكون أفضل لو القصة اتكتبت بتفصيل أكتر. ايه رايك في الفيلم؟ جميل قوي قوي قوي، هايل اكشن على اعلى مستوى يعني. حتى في ريدت ناس من جمهور أجنبي قالوا إن الإنتاج شكله عالمي بس الشخصيات ضعيفة والحبكة سطحية، وده بيأكد إن الانبهار لوحده مش كفاية،
وكان لازم القصة تتكتب بشكل أفضل حتى لو الفيلم ما اتصورش على فترات متقاربة أو نزل في وقت قريب. الحبكة الدرامية هابطة جدا وفيها أجزاء كتيرة غير منطقية بالنسبة للمشاهد، وإن المشاهد الخيالية في الأكشن ممكن يكون شكلها جميل وتجذب الانتباه، لكن لو ركزت فيها هتحس إنهم بيضحكوا على عقلك بمجرد تصوير مميز. لو هنقارن الفيلم بأفلام زي ناشونال تريجر أو حتى أنجلز أند ديمونز هنلاقي تشابه في فكرة البطل اللي بيتبع رموز وسط مؤامرات، بس الفرق هناك إن الحبكة ماشية بخط واضح والشخصيات ليها دوافع قوية واتطوروا مع الوقت. في المشروع إكس حاولوا يعملوا ده بس كان التركيز أكتر على الشكل مش العمق، فأدى لأن الناس تنتقد القصة رغم جمال الإخراج والتصوير. المشروع إكس هو محاولة جريئة مش كاملة بس مهمة، وهسلط الضوء على تطور السينما المصرية في التصوير والإخراج والإنتاج والمحاولة الكتيرة للارتقاء بالفن. بيحاول يقول إن السينما المصرية تقدر تفكر بشكل مختلف وتروح في حتت جديدة وتستخدم أدوات ضخمة، بس كمان بيقول لنا إن المحتوى والكتابة والحبكة والشخصيات أهم من أي مؤثر بصري، وهي اللي هترفع العمل أو تكون سبب في فشله حتى لو اتصرف عليه ملايين. هو مشروع اتنفذ بس لسه فيه أسئلة محتاجة تتجاوب، زي النهاية مثلا، هل كانت مجرد إسقاط لوجود فيلم تاني ماشي على نفس النهج، ولا كان إسقاط على شيء حصل جوه الفيلم بمثابة بلوت تويست قوي جدا؟ يعني إن طول الفيلم فاكر إن إياد نصار متحكم في كريم عبد العزيز، ولكن يثبت العكس في آخر مشهد، ولا شيء تالت ليه علاقة بالزوم اللي حصل على نوع العربية اللي ظهر فيها إياد نصار في أوائل المشاهد. والسؤال الحقيقي اللي سابه في دماغنا هو لو الهرم مش مقبرة هيبقى إيه؟ المشروع إكس مش فيلم ومش إجابة، دي محاولة بتسأل أسئلة جديدة في وسط زحمة الأفلام اللي بتقفل المواضيع من أول مشهد. يمكن تكون وقعت ويمكن تكون فتحت باب، بس في كل الأحوال الباب اتفتح. دلوقتي السؤال مش الهرم طلع مقبرة ولا لأ، ولكن هل أنت مستعد تصدق إيه وتكذب إيه؟